كاع الصغار ويدهم يلدي تمور ترولة غريب روحها البواق رجال وذي السنة وذي أنف كان ارفد غتبالي السلعة ويتحير يسفي الحيل يسديها بالمول حل الغيب يريد الحبار أروح روح خسر حيوان. العوزة يود يسند وبلع الصح أي مر من أي تجلابيو نروح يحصل لما رايد وراه ما جيت الساعة أبد غتبالي السلعة ويتحير يسفي الحيل يشديها مقول على الغيب يريد الحبار أروح روح خسر حيوان. ميزون بلونش ميثاد الحسناوية إذا نتهمون ويبغى ترجو وكان هذا يدران وإذا يعرف من القلب السلعة ويتحير في العين شفينا مبول الغيب يعيري من الحمار أرواح روحها خسر حيوان. لاكار يثموت معنا إمرنا الحول ويطلع الزهور ولي ويكان أني لما إمدوارنا عند سعة الدماغ السلعة ويتحير يكبير حير شبيبة مبول الغيب يريد الحمار أروح روح خسر حيوان. الزول في الاول نيت يسمى الزول مقرر سيتي علي عمران تفاريست. Eh ben l'équipe nationale هزوا الفريزات نتاعهم وجاو مروحين. انا شفت الخطرة اللي فات بالماضي كي راك في البيس هذاك مخرج يدو كارت ومروح على l'aéroport. والله انا نحب الناس اللي غاضوني والله غير الناس مساكن اللي راحوا la Côte d'Ivoire وكانوا اخرين مساكن يقتلوا في رواحهم هنا يكسروا في التلفزيونات نتاعهم ومنا هادو. انا ما نلومهمش الناس هادو، لا غالب يحبوا الوطن نتاعهم يحبوا فريقهم، انا ما نلومهمش. بصح مساكن لا غالب نقول لكم ما تعرفوش البلوطه يا ناس، والله ما تعرفوا البالون. اسمحوا لي، لو كان جيتوا تعرفوا البالون كنتوا ترجعوا. وقلت لكم انايا عندها تقريبا 3 ولا 4 قلت لكم باللي رانا معاك ويجي النهار وين نضلوا ما نغلبوش تشاد في 5 juillet. يجي النهار وين ما عادش نجمو نغلبو تشاد في 5 juillet. الحمد لله رب العالمين، كثر خير رب العالمين اللي عطاني après un كيما قال واحد un certain temps عطاني الحق. وين كانوا ناس اللي ما يعرفوش البلوطه ويتهمونا حنا، انتوما ضد الوطن، انتوما ضد انتوما ما تشتيوش بلادكم، انتوما تشتي. يا ولدي يا ولدي، ما ينفع الا الصح، ما ينفع الا الصح يا ناس. احنا كي نهضروا على حاجة نعرفوا لها، كي ما نعرفوش حاجة ما نهضروش عليها. انا ما نعرفش حوايج بزاف ما ندخلش فيهم، نقول لكم الحق كاين حوايج بزاف ما نعرفهمش. حتى كي يجي واحد يتكلم معايا نقول له ما نعرفش، من ال football ولا السياسة ولا الصحافة. انا نخدم فيها ال domaine هذا، كنت لاعب déjà ancien joueur ونعرف البالون ونتبع البالون. وقلت لهم يا ناس ça fait longtemps باللي l'équipe نتاع الجزائر راهي فارغة، راهي فارغة. عيسى موندي هذاك عنده قرن لازم يروح. هذوك la défense هذه كاملة لازمها تروح. ما تشوفوش هذوك les joueurs تاع ال quartier تاع ال joueurs هذو يلعبوا، هذا ايت نوري وهذو هم ces joueurs de quartier، ce sont des joueurs de quartier. علاه يبانوا par exemple كي يلعبوا مع فريق، par exemple يلعبوا مع نيس ولا كيما عطال par exemple مع نيس يبان ولا pourquoi علاش؟ Parce que عنده مهمة يديرها في l'équipe تاع نيس. نيس ماشي متركبه عليه، ماشي متركب عليه، عنده les joueurs معاه اللي يهزوا l'équipe تاع نيس. هو عنده يعطيو له مهمة يديرها، يدير اطلع اهبط كيما هكذا وخلاص. ولا كيما les joueurs هذا نوري ولا je sais pas، هادو sont des joueurs limités، ce sont des joueurs اللي نقول لكم نتاع ال inter-quartier، والله نتاع inter-quartier يا ناس. حتى la Coupe d'Afrique، باش يكون في علمكم يا جماعه، ما نكذبوش على بعضنا، ما نكذبوش على رواحنا. راهو المشكلة وين هي؟ انا نقول لكم حاجه، على بالك المشكلة وين هي؟ المشكلة راهو ماهوش كي نغلطوا par exemple ما نديوش la coupe ولا نتليمينا، هذه ماشي c'est pas la fin du monde، نتليميناو على رواحنا. Mais ال problème وين هو؟ هو on corrige pas les erreurs، on corrige pas les erreurs. كي دينا la Coupe d'Afrique في Égypte، لا كنا حنا اقوياء، ما كناش اقوياء، الزهر برك اللي معنا، c'est tout الزهر. Déjà نيجيريا كيما قال واحد روحنا وقيله les penaltys وقيله، ولا على بالي ماشي نيجيريا، ما عرفتش مع من، مع je sais pas، روحنا les penaltys وقيله ما نعرف واش. نيجيريا ماركينا الدقيقة الاخرى خلاص كيما يقول الانسان، autrement ما كان والو. ما لعبناش مع Égypte اللي كانت كيف اسمها l'équipe organisatrice. لو كان لعبنا مع l'Égypte بكره نغلبوا l'Égypte حنا في l'Égypte. لو كان لعبنا مع الكاميرون ثم نغلبوا من الكاميرون حنا. لو كان كنا لعبنا ثم مع je sais pas مع هذه كيف اسمها l'Afrique du Sud، نجمو نغلبوا l'Afrique du Sud. ديناها زهر كيما قال واحد، لعبنا مع quelques équipes، لعبنا شوية كيما قال واحد، دينا la coupe. Mais il faudrait ديما نخدمو. واش نخدمو؟ انا نذكركم، على بالكم باللي l'équipe تاع 82 اللي راحت المونديال، l'équipe تاع 82 اللي راحت المونديال قداش فيها joueurs جبناهم من l'étranger؟ قداش؟ او يا ربي 3 joueurs ولا 4 joueurs يتحسبوا على الصباع، وما همش déjà ما همش titulaires. يا ربي جبنا قريشي وقيله كي كان وقيله titulaire، الباقي كل نتاعنا حنا هنايا تاع الجزائر، نتاعنا هنا كامل. هذيك منين جات l'équipe هذيك؟ منين جات؟ هذيك جات تخدم من l'équipe تاع سبليت، كي لعبنا les jeunes تاع سبليت وهما يخدموا في l'équipe هذيك، وجا بلومي وجا ماجير وجا من. علاش عندنا هذوك؟ Pourquoi؟ Parce que كان عندنا championnat قوي، كان عندنا championnat قوي. حنا قلنا لهم بلايلي هذا راهو تاع سينما، دركا راهو تاع سينما. قال كيفاش تقول كيما هكذا؟ والله يا ناس، والله يا اللي يقول اليوم بلايلي c'est un joueur، والله لا يعرف البلوطه، والله لا يعرف البلوطه. بلايلي لعب شوية كي كان في تونس، لعب شوية. خاطرش انا نقول لكم علاش انا موش نكرهو، ما نعرفوش السيد هذا. Tout d'abord il n'est pas sérieux، هذه وحده، il n'est pas sérieux بلايلي، ديما في المشاكل، قباض، ضرب، تمسخير. انا كي فرحت له كي مشى يلعب في فرنسا، علاش؟ انا قلت راح يلعب في فرنسا مع بريست، بريست ماهيش باريس سان جيرمان، ماهيش كيف اسمه مارسي، بريست une équipe كيما toutes les équipes. ما قداش، ما قداش. خاطرش لو كان جا joueur راهو لعب في بريست ومن بعد كي يظهر يبان في بريست تهزو تديه une équipe قوية كيما باري ولا تديه، ما كانش ولا يتمسخر. زاد من بعد il a été repêché، داوها لواحد اجاكسيو واقيلا، اجاكسيو تلعب لتحت خلاص، ما كاين والو، zéro. كي شاف روحو فرغ كيما قال واحد، ولا رجع كيما قال واحد لمسيه لقى au pays des aveugles les borgnes sont rois، au pays des aveugles les borgnes sont rois. C'est normal لي كي في لمسيه يلعب لي معاه واد سوف، ويلعب لي معاه خنشله، ويلعب لي مع ça veut pas dire نحقر هاد les équipes هادو، mais c'est des équipes limitées، سمحوا لي، c'est des équipes limitées. هاد les équipes هادو كي هما كي عين مليله، كي من بواكي، كي عين بيضاء، كي باتنا، كي لمسيو، كي جياسكا، كي فرغانين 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 يا جماعة، فرغانين. على هذاك بلايلي يبدا يزعبط كيما هكذا ويدير روحو هكذا c'est normal، c'est normal. الناس كيما هادو، شتو اليوم لعب اليوم تاع مع la Mauritanie، شتو اليوم لعب تاع موريتاني، كي ما تربحش موريتانيا. ولي قلت لكم راهي السواد والواد، السواد والواد. هاد l'équipe هادي. قلنا لكم خاطر اللي فات في la Coupe d'Afrique اللي فاتت، la Coupe d'Afrique اللي فاتت يا ناس تليميناو في premier tour كيما دوكا، ودوكا قلت لهم راح يتليميناو في premier tour، قلت لهم والناس ضحك عليا، قلت لهم والله اذا فاتوا premier tour راهم ملاح، والحمد لله كي ما فاتوش، الحمد لله كي ما فاتوش. انت تلعب هاد l'équipe مع مصر، تلعب مع l'équipe هذه مع المغرب، تلعب مع l'équipe هذه مع l'Afrique du Sud، تلعب مع l'équipe هذه مع la Namibie، تلعب مع نيجيريا، تلعب مع l'équipe هذه مع الكاميرون. mais اسمحوا لي، اسمحوا لي، ما تمسخروش يا جماعة. Même ce sont pas des foudres de guerre les équipes اللي نسمي فيهم انا، parce que حتى هما فرغوا. C'est pas le Nigeria اللي كنا نعرفوها بكري، c'est pas le Cameroun اللي كنا نعرفوه بكري، c'est pas l'Égypte اللي كنا نعرفوها بكري، c'est pas le Maroc اللي كنا نعرفوه بكري. حتى هما ناقصين، mais اذا هما ناقصين حنا راهي وخيضه، حنا راهي وخيضه كيما قال واحد. وزيد خلينا من الرياضة، خلينا من الرياضة. قلنا لكم يا ناس احشموا على رواحكم، احشموا على رواحكم، روحوا تلقاو برواحكم، خليكم que ce soit في البلوطه ولا في السياسة ولا منا وانتم تتبعوا في المغرب. هاي المروك دارت، هاهم لو كان غير يخسروا، هاهم لو كان ما نعرفوا شي، هاهم يتبعوا فينا، هاهم ما نعرف واش. كيما يقولوا الناس اللي ما نعرف كيقولوا اللي خانوه رجليه يقول السحور الليبية، اللي خانوا سعدو يقول السحور الليبية، هكذا اللي خانوه رجليه يقول السحور الليبية. خاطر رحنا نلعبوا مع بوركينا فاقو، هذه بوركينا فاقو اللي كان بن شيخ يماركي لهم بالسبعه، هما خدموا على رواحهم يعطيهم الصحة. كان بن شيخ نشفى عليها، عطيناهم 7 في 5 juillet قدام ال président تاعهم توماس سانكارا قاعد في ال tribune، 7 باش بالضحك، ياو 7 بالضحك، 7 بالضحك. بن شيخ يدخل فيهم في 4 في 5 في بعضهم، فهمتوا؟ نجيو اليوم بوركينا فاسو رحنا نلعبوا معاهم في المغرب، المغاربة اكثر خيرهم عطاونا ستاد زربيه، زربيه زربيه ترقد عليه، ترقد عليه. عيينا نغلبوا بوركينا فاسو في المروك. واش قال لك اخويا؟ سحرونا، ربطونا، ربطوكم. يا معليش يا سيدي خلينا. راحوا لنا Coupe d'Afrique في الكاميرون. ستاد اخويا عطاونا ستاد والله ماهوش مليح خلاص. والله غير ستاد ما والله عينا نلعبوا يا جماعة. يا سيدي قلت من بعد قال لك كيف اسمه هذاك بونجاح، قال لهم انا ما فهمتش، انا كي نجي خارج على les buts يكونوا كبار، انا نحك les buts نلقاهم صغار ونعيا باش نماركي. واش داروا؟ بعثوا لهم. شوفوا يعني كي تشوفوا باللي هبط ال niveau يا جماعة، شوفوا باللي هبط ال niveau. بعثوا لهم واحد مرقي، بعثوا لهم واحد مرقي. هذا مرقي هذا اللي راح لهم هذا. لو كان انا جيت انايا président تاع الفريق ولا جيت انا تاع la FAF نجيب مرقي، انايا نجيب مرقي. مالا نروح مالا نحبس البلوطه خير. انا واحد كي ضل مريض نروح نجيب له مرقي. حنايا مازلنا نجيبو في المرقي، مازلتو تجيبو هذو الدواعش هذو اللي يلعبوا يتمسخروا بيكم ومنا ومنا. يا ولو كان جا والناس تقرا، هذاك سليماني هذاك ما جا يدخل غير قرا سورة ياسين. يا سليماني عيب عليك، راهم الناس اللي قالوا دير كيما هكا وما يعرفوش. يا ولو كان جا القران يجيب la Coupe d'Afrique ولا يجيب la Coupe du monde، راهي البرازيل ما تديش la Coupe du monde. البرازيل يعمرهم لا صلاو وما يعرفوش القران، الالمانيا يعمرهم ما صلاو وما يعرفوش القران، فرنسا داو deux fois la Coupe du monde ولا مع ولا trois ولا ما على باليش، ما يصليوش. انتم واش بيكم هذا؟ انتم واش بيكم وليتو كل دواعش هذا؟ واش بيكم هذا؟ وش بيكم يا والله يا سليماني، يا لو كان تقرا سورة ياسين 50 خطرة، والله يا لو كان تحفظ القرآن 50 خطرة، يا لو كان ما تنطرينيش مليح ولو كان ما تلعبش مليح، يا والله ما تربحها، يا والله ما تربحها. وعندهم قدام خطرة يصراو لهم هالمشاكل هذو. نشفى خطرة سطيف، l'Entente de Sétif elle a été éliminée في سطيف. على واش؟ على جال التبرجيق نتاعهم. راحوا لعبوا ما نعرفوش داروا لهيه يا ربي، ما نعرفوش داروا 0-0 ولا ما نعرف واش ولا je sais pas واش داروا. انا عميت 0-0، داروا 0-0 في l'aller. في ال retour كي جاو باش يلعبوا مع واحد l'équipe نتاع وقيله نتاع نسيتها يا لويت، l'équipe هذيك اللي لعبوا معاها يا ربي نتاع la Jordanie. على بالكم واش داروا؟ رمضان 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 رمضان. شوفوا كيفاه يعني كيفاه يديروا. شوفوا رمضان رمضان جاو باش يصليوا المغرب. انا كنحب نصلي المغرب في الستاد. وين نصلي؟ وين نصلي؟ قولوا لي. نروح les bois ونصلي في les bois، نروح لل centre ونصلي في ال centre. ماهوش تنافيق هذا، ماهوش تنافيق يا ناس. باش هما مازالوا يسخنوا في رواحهم بعد راح نلعبوا بعد الفطور، بعد الفطور دا المغرب صح. حبيتوا تصليو، هاو عندكم les vestiaires، صليو، اقفلوا les vestiaires، واحد ما على بالو اخويا، وصليو يا اخي، تصليو لربي ولا لا؟ اقفلوا les vestiaires وصليو. على بالكم واش داروا؟ على بالكم واش داروا؟ الله لا يتربح السيد هذا اللي دبر عليهم. قال لهم اخرجوا صليوا المغرب sur la pelouse. خرجوا صلاو المغرب، 45000 spectateurs يتفرجوا فيهم، هما صلاو المغرب في la pelouse. يعني كي تصليو المغرب في la pelouse ربي راح يعاونكم، يعطيكم l'énergie تغلبوا هذيك l'équipe هذيك. Eh ben واش صرات؟ واحد بواحد ils ont été éliminés، ils ont été éliminés. خاطرش ربي ما يلعبش، ما يلعبش ربي سبحانه، ما يدخلش في المتاهات نتاع البلوطه ونتاع نحنا مؤمنين وحنايا مسلمين وحنايا، ما يدخلش ربي في هاد الامورات هادو. ربي عبدو عبدو كيما قال واحد، صلي وصوم ودير منا، بصح les affaires الدنيوية خلي عليك ربي tranquille، خلي عليك ربي tranquille. واش بيكم هذا؟ مراض نتوما، انت مريض انت. تروح غدوه كيما قال واحد، روح جيب لي مال اصحاب الحي كامل لهنا، الحجر لهنا، ولعبهم contre البرازيل وقول لهم البرازيل مالا. روح جيبوا لي الناس هذو اللي ودير entraîneur علي بالحاج، ودير ما على باليش انا هذوك السلفيين كل دارهم ديرهم في يوم ما كانش. هذا كله هذا الجهل، هذا عيطوا له الجهل هذا باش اللي corps. donc يا ناس انا واش غاضني برك؟ غاضني الشعب هذا. واش غاضني؟ غاضني الشعب البوهالي مسكين اللي تبع برك، اللي تبع ما على بالوش بلي l'équipe نتاعو فارغة، l'équipe نتاع الجزائر فارغة. والله يا مع موريتانيا يا لو كان يلعبوا معاهم 3 jours كيما هكا والله ما يماركيو، والله ما يماركيو. او اليوم منعنا la transversale deux fois، هي تخبط في la transversale نتاعنا. موريتانيا ضعاف يا، والحمد لله، لازمكم تقولوا الحمد لله ما لعبناش مع équipe قوية كيما الكاميرون ولا مع équipe كيما ذاك كيما اسمه الكاب فير. يا والله يبهدلوا بكم، يديروا لكم كي البارح هذيك l'équipe تاع كيف اسمها تاع la Côte d'Ivoire، والله ترنا كي la Côte d'Ivoire. الحمد لله مع équipe نتاع موريتانيا عمرهم لا ربحوا ماتش، خليهم يزهاو على رواحهم كيما قال واحد، تليمينيتو تليمينيتو كيما قال واحد. وانا على بالي دوك واش يوليو يديروا، دوك يوليو يديروا ثورة بالماضي. يا ولدي بالماضي كان يروح بكري وعياو فيه الناس بكري بالماضي. يا بالماضي يخرج par la grande porte. يا اخي جبت la Coupe d'Afrique، روح بدل الجو، بدل يا بالماضي، ما تبقاش انت تدي في الدراهم وتبقى تمسخر. قاعد يتمسخر، يدي في الدراهم ويتمسخر. شوف شفتو دار équipe، دار العوام هذو، دار un match officiel avec une grande équipe، ولا la grande équipe اللي دارها معاها التوانسة فارغين، حتى هما التوانسة احبابنا فارغين. درنا معاهم ماتش في عنابه، وقيله في عنابه درنا 1-1 ولا 0-0 ولا ما نعرف واش هو، ما عرف كيفاش بالتبهديلات، وهو يضرب في les joueurs وهو يخنق في les joueurs وهو. يا ولدي روح مسيو بالماضي يرحم والديك، روح يا خويا، جاك وقت ربحت مع la Coupe d'Afrique مع خلي روحك نظيف. او ديما نقولوا للناس يا جماعة خرجوا خليوا روحكم عزاز. او كيما نقولوا لهادو جماعة اللي حاكمين دركا مسيو تبون وجماعته، يا جماعة روحوا، يا جماعة روحوا خير ما يحوزوكم. ها هو قبل الماضي راح يحوزوك. علاش توصل روحك لهذا الشيء هذا؟ Pourquoi؟ كنت تخرج par la grande porte. اخرج اخويا، جبت la Coupe d'Afrique اخويا، ما نزيدش، ما نزيدش اخويا. حاليلوزيتش هذاك، حاليلوزيتش عياو يحاولوا فيه، على بالو باللي ماناش راح نزيدو نكملوا بزاف، عياو يحاولوا فيه، نزيدو لك ونعطيوك، داو حتى البوتفليقه وقال لهم non نروح، parce que يعرف il faut savoir quitter، il faut savoir quitter يا جماعة، il faut savoir quitter، il faut savoir laisser كيما قال واحد la place aux autres. خير ما تخرجوا كي تخرج راسك مرفوع. على بالكم كي رحنا نلعبوا مع بوركينا فاسو في المروك، عطاونا زربيه عينا نغلبوا بوركينا فاسو. ها يا سي كيفاش؟ قال لك استنى تشوف يجيو التشاكير. جاو التشاكير واحد بواحد بالذراع، واحد بواحد بالذراع. علاش يا ولدي تلعب في تشاكير ولا في المغرب ولا تلعب في المريخ؟ ياك فارغ، تبقى فارغ يا راجل. ما تهضروش بالعاطفه، حنا قلنا لكم ما تهضروش بالعاطفه. انا نقول لكم لو كان نهضر بالعاطفه، انا نقول لكم باللي الجزائر العام الجاي ولا العام الجاي تدي la Coupe du monde وتدي هذا. كي نهضر بالعاطفه نقول لكم باللي الجزائر راهي احسن دولة في العالم. كي نهضر بالعاطفه نقول لكم باللي حنا les Algériens راهو حنا خير من les Américains، حنا خير من les Français، حنا خير. هذه العاطفه. Mais لازم ما تنفعش العاطفه، ما تنفعش. كيفاش نهضر بالعاطفه؟ كي نهضر بالعاطفه نقول راح نديروا la course، الجزائر راح دير la course، الجزائر عطاو لها deux chevaux، عطاو لها deux chevaux وعطاو الاخرين مرسيدس dernier cri. شكون كي نهضر بالعاطفه شكون اللي يربح؟ نقول لهم تربح deux chevaux، خاطش نهضر بالعاطفه. نقول لهم دوك تشوفوا نتاع الجزائري هذاك دوك يتكى على deux chevaux هذيك يدير première quatrième يهوى وين تلحقوا هذه la مرسيدس. هذه العاطفه. بصح la vérité هذيك la مرسيدس هذيك يحط رجلو على l'accélérateur ما عادش نلقاو حتى ما نجموش حتى ما نشوفوش حتى كيفاش عدات. Donc لازمنا نحطوا رجلينا في الارض، لازمنا نحطوا رجلينا في الارض، ولازمنا نحبسوا من هذا. وهذا الشيء كامل داروه الناس هذو المسؤولين تاعنا هذو اللي تاع البلاد هذو، نقول لكم الحق، راهو هما اللي دخلوا في البلوطه، هما اللي دخلوا في كلش. الرياضة بن عمي عاد وحتى العسكر يدخلوا في الرياضة. يا ودي نعلو الشيطان، يا ودي هذا بف، هذا بف بلوطه نتاع الشاشات الناس تلعب بها كذا، ومنا ربحنا ولا خسرنا c'est la même chose. عندنا حتى l'armée داخله وحتى la police داخله وحتى يا ولدي خليو الناس tranquille، خليو الناس البلوطه، الناس نتاع البلوطه ولينا كل نحبوا كل حاجة ندخلوا فيها السياسه، كل حاجة ندخلوا. دخلنا السياسة في واش يقولوا في العلم، دخلنا السياسة في كيما يقولوا في l'école، دخلنا السياسة في الرياضه، دخلنا السياسة partout، نسيسو الدنيا. ودوكا جبناها ورا المعركه، ها دوك يخسروا، ها باعوا الماتش، ها شراو الماتش، ها من كذا. يا ولدي خلي الناس tranquille، يا ولدي اتلقى بعمرك، اتلقى بروحك، خليكم يدبر راسهم يا خويا، يربحوا ما يربحوش، يديو ما يديوش، الله يسهل عليهم. هما عندهم بلادهم وحنا عندنا بلادنا، واش نبقاو نعسو فيهم حنايا؟ واش نبقى نعس في المعركة يربحوا ولا يخسروا؟ علاش؟ علاه برك مانيش فاهم انا علاش ما نعسوش les équipes الاخرين؟ علاه نعسو غير المروك هنا؟ علاش؟ هذا كل شكون هما اللي يديروا كيما هكا؟ هما المسؤولين تاعنا، المسؤولين تاعنا هما اللي يحرشوا في الناس، ها يدير منا ها المخزن ها وكذا ها ومن هنا، والشعب مسكين هايج كيما قال واحد ما على بالوش واش راه يدير، وقاعدين فوق les réseaux sociaux يسبوا في الناس، وانتوما وتبوسوا يدين. يا خويا يبوسوا يدين ولا الكرعين تاع الاخر، واش يدخلكم انتوما؟ واش يدخلكم؟ واش فراكم؟ واش فراكم؟ اليوم تقابضنا مع الناس كل، حتى في السياسة عاد الناس تكرهنا، تقابضنا مع الامريكان، تقابضنا مع الانجليز، تقابضنا مع فرنسا، تقابضنا مع اسبانيا، تقابضنا مع الطليان، تقابضنا مع يا ولدي وين راح نروحوا حنا؟ وين راح نروحوا؟ وعلى هذا قلت لكم يا ناس، راهو باش نخرجوا من المعزق هذا لازمنا تغيير، لازم du sang neuf، لازم دم جديد. هاد الناس هادو ما يجيبوناش، ما يوصلوناش. الناس هادو راهم مركبيننا في car ما عندوش الفرانات، وال car راح دخل في كيما اسمه في حيط وخرج من هيه ومازال هابط رايح les profondeurs. ما يخرجوناش الناس هادو، لازم du sang neuf. الناس هادو حنا ماهوش حنا ضدهم، نقول لهم روحوا ونجيو حنا في بلايصكم، حنا عمرنا ما نجيو في بلايصهم. انا ما عنديش خويا باش نقول له روح في بلاصة بالماضي، ولا عندي ولد عمي نقول له روح دير ما على باليش انا روح في بلاصة تبون، ولا عندي حتى واحد. حنا البلاد اللي تغيظنا، حنا l'Algérie نحبوا البلاد تكون كيما قال واحد حتى هي كي البلدان كاملين، ملاح وقبيح، منا نربحوا منا نخسروا، منا نربحوا منا نخسروا. Mais دوكا راه خذنا دوكا السياسة مخوذه، الرياضة مخوذه، ما كانش حاجة كيما قالوا ذوك النهارات الواحد مشى تبون، راك ما خليتناش على واش نحطوا يدينا، ما خليتناش على واش نتكاو، ما كان والو، رايحين فيها كي sport كي اعطيوني secteur واحد يمشي، اعطيوني يا جماعة كتبوا لي يرحم والديكم قالوا كاين secteur يمشي à part les services sécurité. انا ماني ما نهضرش عليهم parce que مساكن ولاد الشعب مساكن راهم قاعدين يخدموا في خدمتهم، مساكن يهزوا في البلاد. À part les services sécurité تروح la santé تلقاها مخليه، transport تلقاها مخليه، تروح ال football تلقاها مخلي، وين تروح تلقاها مخليه، وين تروح تلقاها مخليه. راكم تشوفوا les hôpitaux تاعنا كيفاش، راكم تشوفوا في السبيطارات نتاعنا كيفاش، راكم تشوفوا في الطرق نتاعنا كيفاش، كاش ما درنا TGV كيما الناس، كاش ما درنا حوايج اللي كيما قال واحد اللي بناوهم كيما des autoroutes اللي كيما بناتهم الامارات ولا كيما بناوهم السعودية، ولا كاش ما بنينا حوايج، ما كان والو، قاعدين غير احنا في الامم المتحدة القضية الصحراوية، القضية الفلسطينية، هذا كل راهو ما كان والو، c'est du bla bla bla. C'est du bla bla bla. قاعدين نتوما، c'est-à-dire نتوما قاعدين تولهوا في الشعب معطلة الرعيان، يعيطوا لها هذا الشيء هذا، يعيطوا له معطلة الرعيان. حنا جبناكم كما قال واحد، حطوكم الناس تسيروا البلاد باش الشعب يعيش tranquille. رحتوا جبتوا له هذا التمسخيرات هذو نتاع هذه الصحراء وهذه احنا رايحين للامم المتحدة ونجيبوا الحقوق نتاع فلسطين، وانتم راكم تجيبوا الريح. راني نقول لكم تشفاو تشوفوا على la vidéo هذه، يا والله لا تجيبوا حاجة، تجيبوا الريح. خاطرش ما كيفاه انتم خير من العالم كله، انتم خير من l'Égypte، انتم خير من الامارات، انتم دوك حقا بايوعه، حقا إيه نسيت، دوك بايوعه، هذوك يخدموا مع الصهاينة، وحنا ما نخدموش مع الصهاينة. بصح هما راهم خدموا بلادهم، يخدموا مع الصهاينة. علاه هنا كيما حنا كيف اسمها، كي حنا كي الامارات، كي حنا كي السعودية اليوم، كي حنا كي les pays du Golfe هذوك، حنا فاش حنا خير منهم؟ فاش حنا خير منهم؟ حنا عندنا او حتى الدواوات ما عندناش. حنا نروحوا لتونس، كثر خير جارتنا تونس. الناس باش يديروا opération على عينه يروح يدير في تونس وما يديرش في الجزائر، خاطر على بالهم بلي يعميوه في الجزائر. كلشي نتاعنا رايح، كلشي نتاعنا رايح، وانت تهضر معاهم وحنا حنا les Algériens، les Algériens، on est fiers d'être Algériens، on est fiers. يا ودي fier فاش؟ يا ودي fier فاش؟ انت fier كش ما درت، ما على باليش انا كش ما خلقت حاجة، كش ما درت briquet كيما هذه، ولا كش ما درت briquet كيما هذه؟ فاش انت fier؟ فاش انت fier؟ فاش؟ C'est quoi Algérien؟ C'est quoi؟ ياك عبد كي العباد الكل صاحبي. يا هذه هي المرض، هذه هي la maladie اللي خلاتنا اليوم عرط الناس. حنا نحبوا نكونوا خير من الناس، اصبحنا اليوم عرط الناس في كلش، في la politique، في الرياضة، في كلش صبحنا عرط الناس. وكي تجي تقول لهم يا جماعة هذا الشيء هذا، اي ولاو يتيريو عليك. انت يا انت مخزني، انت انت بني صهيون، انت يا ودي التغبيب هذا ما يجيب لك والو. كلوا واش تحبوا، هاو الحمد لله شي نقوله لكم هاو خارج في la politique. قلنا لكم يا ودي راكم ما تنجحوش، هاكم تشوفوا وين تروحوا يعطيكم بالكفوف. خذ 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 هاي. في الرياضة كيف كيف، في الرياضة عندي تقريبا اليوم ما نعرف قداه اليوم، والله ما على بالي قداه، نسنا 3 سنين ولا، وانا نقول لهم يا ناس رانا فارغين. اولدي هاد les joueurs هادو راهم des joueurs، هادو des joueurs تاع quartier، هادو des joueurs تاع quartier. باش دير des joueurs راك لازم تخدم، لازمك تخدم، لازمك دير championnat نتاعك يكون championnat. حنا نديو championnat حنايا معولي على مسيرات تدي championnat كيما قالهم بن شيخ، بحال نروحو نلعبو نديو championnat مع، يا والله تدير الريحة سي علي بن شيخه، يا والله ما تدير حاجة، والله ما نجمو نغلبو équipe. حتى اذا ربحنا ودينا حاجة راهو زهر طول، راهو زهر طول. نلعبو مع quelques équipes صغار، ولا خطره مساكن تاع l'USMA d'Alger داروا القلب، غلبوا شوية هذيك، غلبوها ثانية. لو كان نرجعوا للماتش ونعاودوا مع الاهلي نتاع هذا نتاع مصر ما نغلبوهمش خطره واحدة ما نغلبوهمش. شوية القلب تاع الناس فيهم شوية السجاعه في الامان، الباقي طيش عليك. على كل حال ما يا الشعب ما دوخوش رواحكم، ما تدوخوش رواحكم، اعرفوا باللي رانا فرغانين. الا غالب، الا غالب هكذا الشيء هذا ما يتبدلش حتى يروحوا علينا هاد الناس هذو. لو كان يجيب لنا ربي وهبه كاش ما كان الناس يجيو في بلاصة هاد الناس هذو بلاك يهزوا الجزائر. Mais هاد الناس هذو اللي قاعدين يسيروا في البلاد مدينها للخلا، الا غالب واش تحبوا هكذا كتب لنا ربي، الا غالب ما عندنا ما نديرو. نقول لكم تسمعوا على خير demain ان شاء الله. Bonne soirée à toutes et à tous.